السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد السوري بس جديد، بس هاي المرة اليوم في فيديو. طبعا بحب أحييكم وبلكم صباح الخير أو مساء الخير، كيفكم؟ والله رجعت لكم الشغلة همومي. طبعا اليوم بس مع الكاميرا راح نجرب 5 دقايق 10 دقايق، إذا ما في راح نوقف البث ونذيع بس فقط صوت، لأنه الإنترنت كتير تعبان والله. يلا نتوكل على الله، نقول يا رب. بس خلينا نطلع مشان نشوف الشباب الطيبة اللي راح تتابعنا. نقول يا رب يا الله. ايه يا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، اللي حضرنا واللي عم يحضرنا. والله الموضوع بسيط جدا، يعني صار عندي تعويد انه ما اقدر اعيش بلاكم، هي هاي المشكلة يعني. اليوم بسنا راح يكون لعبة بلياردو، طبعا بدون لطميات او اناشيد او اي شيء. طبعا راح نجرب هذا الشيء اليوم، وان شاء الله شوي شوي راح تتيسر الامور باذن الله تعالى. نتوكل على الله. وعليكم السلام حبيبي عبدو، عبدو درويش، عبدو درويش، حياك الله حبيبي، انت حبيبي الغالي. يلا نتوكل على الله، بلش. بسم الله الرحمن الرحيم. الثلاثة سبحان الله ما شاء الله، رقم ثلاثة. أنا المفرد بحبه سبحان الله، لا المتجوز ما بحبه المزدوج. شو بكم يا شباب؟ يلا بسم الله. والله شوف كنت الانترنت تعبان، فإذا شفت الموضوع مو تمام فراح أغير، يعني أشيل الكاميرا. وراح نتوكل على الله. بسم الله. حبيبي عبدو، انت عم بتتابعني على البث، بس اللي زكاتك، شلون الكاميرا عندك؟ بس اللي زكاتك مشان اعرف اموري تمام ولا لا. حلو، الكسرة بيضة، تمام ممتاز، يعطيك العافية محمد السوري. طبعا فيسبوك عند السياسات خبيثة يا أخي. واحد بده يدخن، شو دخلكم فيه؟ خليه يدخن، والله مشكلة هاي. والله ممنوع وممنوع. ايه عاشت ايدك، ممتاز، الله يخلي لي اياك يا رب. تسلم تسلم يا طيب، تسلم عبود الغالي، شرفت البس يا غالي. وردة. بنحب نصبح على كل الشباب وكل الموجودين معنا، واهلا وسهلا فيكم. بسنا المباشر المتواضع. يا الله توكلنا عليك. اليوم لازم شوي نشد حيلنا، لانه امبارحة كلها خسارات، كلها خسارات امبارح، الحمد لله رب العالمين. هو اهم شيء يكون الصورة واضحة مشان الشباب ما تمل. اللي عم يحضرنا على البث منورين منورين، حياكم الله يا غوالي. شو بده خلص الطابات يا زلمة حبيبي، والله خلص الطابات كلها، مو يعني ما بصير الحكي، طول بالك علينا، خلينا ناخذ فرصة يعني. اخذت فرصتك انت، ما لما كسرت تطلع كسرك كله على الفاضي. يلا ما في مشكلة، يلا تحماي تحماي شباب، تحماي تحماي، ما في مشكلة، تحماي، احنا عم نحمي هلا، ما في مشكلة. يلا بالعافية عليك. ايه يا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، اموركم احوالكم. الخمسة اللي على البث على راسي انتو، share like متابعة، زكاتكم. اخوكم محمد السوري وناخيكم. طبعا انا سوري ومقيم بالعراق، وطبعا البث تبعي راح يكون صباحي لانه بالليل زفت الانترنت، ما فيني حتى افتح صوت، مو صوت وصورة. فبالنهار عم بيكون شوي اخف. لا والله بعدني جديد انا عمي عبدو، جديد والله، بس ان شاء الله ان شاء الله يعني بس شوي شوي يعني اخذ ايدي، راح اعمل clan واكيد راح اضيف الناس، بس يعني okay اصير 100% والباقي كله سهل ان شاء الله تعالى بعيوني. واكيد راح اخبركم هلا، خلي منشور ثابت وال ID تبعه مثلا، ويعني هاي الامور. طبعا اللي حضرنا واللي عم يحضرنا بيقولوا لي مثلا انه ببجي حلوة، طيب okay ببجي حلوة، بس انا يا اخي لا جهازي بيتحمل ولا الانترنت بيتحمل مشان ابث ببجي. طبعا انا bot بالببجي مثل البلياردو، يعني لا تفكرون انه انا لعيب 100%، bot و noob يعني، مو بس bot. يخلي لي اياك عمي عبدو. وعلى فكرة ان شاء الله ان شاء الله تعالى باذن الله تعالى راح يصير جوائز، راح يصير توزيع، بس سبقوا لنا ان شاء الله، بس شوي نتمكن باذن الله تعالى ان شاء الله. يا جماعة الفيس يا اخي، واحد بده يدخن، بده يسوي، سووا لنا تعديل لسياسة الخصوصية تبعكم يا اخي، والله العظيم عيب، ما بصير حكي بشرفي، بشرفي ما بصير هيك. يعني واحد هي حرية شخصية. حبيباتي انتو نورتوا البث يا شباب، منورين البث. طبعا انا بالعادة بحط 300 تمام، بس هلا يعني مثل ما بقول شوي البث تعبان، فما فيني اخبط مشان ما يصير اشتباه على الناس. وشوي شوي ان شاء الله باذن الله اذا توقعنا انه يصير الانترنت افضل تمام، فراح نسوي ان شاء الله هذا الشيء. دانيال بوزان، حياك الله يا غالي على البث، حياك الله يا طيب، شرفتنا البث يا غالي. طبعا الشباب اللي عم بتتابعني، حسن رعد السراي، حياك الله يا غالي، شرفتنا، حياك الله حسوني ابو فلاح الغالي. طبعا اللي حضرنا هلا من جديد، انا اخوكم محمد السوري ومقيم بالعراق. وطبعا ما بصير انه كل مرة كل مرة اقول، بس راح اقول هاي المرة بس انه انا رجال الحمد لله كان عندي شغل وثابت الحمد لله، بس صار عندي فقرات وانزلاق بظهري، فاضطريت انه اضل بالبيت. طيب احسن من القعدة بالبيت مثل النسوان على قولتنا، واحنا طبعا ما متعودين كشعب انه نقعد بالبيت، فحبيت انه ادخل هذا المجال. وان شاء الله باذن الله بمعيتكم ومساعدتكم ان شاء الله راح استمر واقوى واكبر، ودعمكم هذا اللي هو الوحيد اللي راح يخليني اصير قوي. فدعمكم يا شباب، دعمكم لاخوكم محمد السوري، بس هذا اللي بدي لكم اياه، يعني بقدر لكم اياه فضلا وليس امرا. زكاتكم. اللي خالد، خالد عطال، عطية عطال، ما بعرف والله بالضبط يعني، بس خالد يعني، المهم خالد، شرفت البس يا خالد، نورتني يا غالي. اللي معي على البث يا شباب، اذا في شيء مشكلة مثلا بالصوت بالصورة يا ريت تخبروني مشان اصححها، لانه انا بتابع من الموبايل، والموبايل يعني مو مثل الناس اللي عم تتابع عندي. ونورتوني ونورتوا البث. يلا نتوكل على الله. فينا نجيبها، فينا نجيبها ان شاء الله. اذا مو هاي هاي هي ما في مشكلة، او الحمراء كمان ما في مشكلة. لا الحمراء احسن، اضبط، انا بحسها انه اريح. طبعا انا جديد بهاي اللعبة، عم بحاول احسن من مستواي وكذا، والفضل بيعود لله ولكم انه استمر. تمام. طبعا اللي عنده حديث، عنده شيء مداخله، خليه، معلش احنا اليوم على البث المباشر مشان الناس نحكي مع بعض، مو لحالي انا. فيا ريت انه انتم تساعدوني بالحديث، تساعدوني بالمقترحات، اي شيء انا حاضر. طبعا انا بحب، انا طبعا بتقن اللهجتين، اللهجة العراقية واللهجة السورية، فشو بتحبوا انا حاضر. يلي عم يتابعني حياك الله منين ما كنت تكون. المحتوى تبعي بسيط جدا يا شباب، حاليا ان شاء الله على البلياردو ان شاء الله تعالى. ف شوي شوي ان شاء الله بس نتطور، تعرف يعني اجهزة ان شاء الله، الله يرزقنا اجيب اجهزة. فراح اجيب اجهزة البث، يعني اجهزة ال setup باذن الله تعالى، بس الله يوفقنا ويرزقنا ان شاء الله. نلعب بوبجي ونلعب نلعب نلعب كثير شغلات ان شاء الله باذن الله تعالى. بس اللي بدي اياه منكم دعم، انكم توقفوا جنبي. الاخ له على الاخ، انا هيك بعرف. ما بكفي تحماي؟ شو رايكم؟ بكفي تحماي اعتقد. يلا okay. يلا بكفي تحماي، نقول يا رب نتوكل على الله. يلا بكفي تحماي، يلا توكل على الله. 500، يلا نبلش بال 500 K. Okay. دجال دجالي، يا ريت اكتب اسم بالعربي زكاتك لان شوي انجليزي تعبانه. حياك الله بس نورت البث يا غالي. طبعا انا اخترت الوقت هذا لانه بيكون ما في ضغط على الانترنت، هي اولا. ثانيا الناس متغديه ومتمدده على قولتنا، والامور ان شاء الله تمام، ان شاء الله تمام باذن الله. امي جنتي جنتي، حياك الله نورت البث يا غالي. اخوكم المتواضع محمد السوري، طبعا انا مقيم بالعراق باذن الله، وعلى راسي كل البلاد العربية وخصوصا العراق، لانه ناس بيرفعوا الراس وحبابين، والله يوفقهم. دوم الضحكة يا عبود عبدو، دوم الضحكة يا غالي، ان شاء الله الضحكة ما تفارق وجهك. هاي يعني مقبولة، بس احنا بدنا نساوي شيء أكبر، فبنحاول نطلعها للسول. على فكرة يا شباب اللي عم يتابعنا، لعبة البلياردو إذا كانت بالحاسبة صعبة بشكل مو طبيعي، واللي لاعبها بالحاسبة يعني باللابتوب بيعرف هذا الشيء. صعبة صعبة لدرجة مو طبيعية أبدا، كتير صعبة والله. أنا عم بقول لكم يعني. يوسف محمد حياك الله يا غالي، نورت البث يا طيب، شرفتنا بالبث يا غالي. بس زكاتكم شباب اللي على البث، شوفونا يعني في لقلقة في كذا بالموضوع ولا لا، مشان يعني انه واحد يزبطها، يزبط هاي مثلا تقطيع او كذا، يعني ممكن يعني زكاتكم. هدول بوب، هدول جماعة شو اسمه بقول لك يعني بطل بطل، لك شو بطل يا زلمة؟ شوفوا يا شباب، بالنتيجة أنا ما بتهمني روح وخسارة بصراحة، اللي بيهمني إنه يكون معي أنتو، أهم شيء والله العظيم. طبعا في غياب اليوم عندي بالبث، الشار ما موجود، بشار ما موجود، وهذا الحكي غير مقبول يا شباب، يعني أنا بحكي لكم إياها بصراحة، غير مقبول تماما. في شباب حبابين وطيبين ومن أول بس هن معي وساعدوني ووقفوا معي، فبترجى منكم انكم تضلوا مستمرين بدعمي، اخوكم انا. شوف شوف شوف، هاي لعبة وسخة والله، لعبة وسخة، بس يلا شو نسوي؟ شفت؟ قلت لك لعبة وسخة. اي والله. يلا ما في مشكلة. يلا حبايب 7. في تقطيع بس من النت. ايهاب شرفتني يا غالي. ايهاب حياك الله. ايه ليش لا؟ بس اسمك ما بعرف شو شو اسمه. مزغرف. يا ريت. هلا انا فيك تبعت لي تحدي، اسمي مبين على عندك على الشاشة. يوسف مقدادي شرفت البس يا غالي، شرفت البس يا طيب، حياك الله يا غالي. سليم ايهاب سليم، شو يعني سليم؟ ما فهمت عليك. Arabic Arabic حبيبي Arabic. Hello عافية عليك. يلا يلي حابب يتحداني يا شباب ممكن يبعث لي اضافة، اسمي موجود، بكتب هذا الاسم U 505 وانا بخدمته. لا بندات مو كتير، هنشوف. بس اسمك شو زكاتك؟ يعني العفو يعني ما عرفت اسمك، بس يا ريت تكتب لي اسمك عشان اعرف اجاوبك. عشان اعرف اجاوبك يا ريت والله تكتب لي اسمك يا غالي. يوسف مقدادي مساك الله بالخير يا غالي، حياك الله شرفتني يا طيب. على 500 شباب ولا شوي صغير؟ يلا على 100,000. طبعا هو مو المهم الاعداد. محمود حبيبي، محمود يا غالي، شوف حبيبي انا جديد باللعبة، يعني اذا بقول لك هذا الحساب كان فيه 100 مليون بتصدقني؟ وطبعا كان هديه، يعني مو انا اللي سويته 100 مليون. فبحاول اتعلم على الحاسبة لانه شوي اللابتوب كثير صعب، وما عندي وصله اجيبها هلا حاليا مشان انه اسوي البث يكون من الموبايل على المباشر. فاللي عم بحاول انه بس ابث على الموبايل عم بيصير انه بس بقدر بحط اناشيد او لطميات فقط، ما بقدر بس صوتي، يعني صوتي كثير صعب، كثير كثير صعب، مو شوي. ليش صعب؟ لانه الانترنت ضعيف عندنا بالعراق. عرفت علي كيف يا غالي؟ فها نرجع لموضوعنا. البندات انا ما لعبت وكثير صعبة علي، فان شاء الله يا غالي من اتعلم ان شاء الله باذن الله راح العب بندات وبخير وتدلل. تكرم عينك، فيك تضيفني، هذا عندي ال ID تبعي موجود. طبعا هذا بحب اتشكر ملك الوفا ابو كرار، الله يوفقه ويخليه، هو اهداني هذا الحساب كان في 100 مليون. تصوروا يا شباب 100 مليون وانا روحتهم كلهم. بسيطة يلا سهلة، الله بيعوض. حبيبي طول عمرك يا غالي. طبعا ان شاء الله ان شاء الله باذن الله ما راح اخجل اي واحد، اي واحد. عمي محمود الغالي، الله يوفقكم ويستر عليكم ويرزقكم يا رب. الله يرزقكم كل ما بتدعموني، الله يرزقكم كل ما بتوقفوا جنبي، الله يرزقكم جميعا. الله يرزق الجميع بجاه سيدنا محمد. ايه شباب، ما نضل هيك صافنين، احكوا لنا شغله، شوفوا لنا شو ببالكم، شو في عندكم مخططات، شو في عندكم اسئلة، وانا حاضر. مشان بس ما يكون هيك دمه ثقيل. بعدين بتقولوا هذا يا زلمة دمه ثقيل، لا والله مو دمي ثقيل، بالعكس انا بحب احكي مع الشباب، بحب احكي مع الناس، بحيث انه انا اكون عند حسن ظن الناس. Okay no problem، يلا عادي ما في مشكلة. السبعة اللي على البث منوريني، منورين يا غوالي، حياكم الله، حياكم الله يا طيبين. السبعة اللي على البث ممنون منكم ومن جيدكم الي وشوفتكم الي. والخمسة والأربعة واثنين، حتى لو واحد كان معي على البث أنا بحطه على راسي، والكل طبعا مو بدون استثناء. طبعا من سياسات الفيسبوك انك انت ممنوع تدخن، التدخين ممنوع، فتصوروا يا رعاكم الله، التدخين ممنوع. اي شو جاي العب على كيفكن انا ولا العب على كيفي؟ والله مشكلة يا اخي. شباب خبرونا جودة البث شلون عندكم؟ ان شاء الله منيحة، بس حابب اطمن مشان الصوت الصورة، لانه في ناس كتير بتمل، بتقول شو هالصورة هاي، فيعني شوي بتأذيني هاي الحكي. انتو انصحوني، قولوا لي شو الموضوع. تسلم يا غالي، تسلم يا غالي. امي جنتي جنتي، ولد او بنت حياك الله، بتشرفينا، عزيزة علينا وعزيزة علينا. ان شاء الله احنا اخوة باذن الله تعالى. بهذا اللي شيء اسمه ال social media او فضاء معلوماتي او انترنت او اي اسم بتحبوا تسموه، احنا اخوة باذن الله. لانه كثير ناس تعتمد على هذا الشيء وانا منهم، يعني سبحان الله كل انسان له شيء ظرف معين. يعني كتر خيرك يا حبيب على 100,000، شكرا لك حبيبي والله. 100,000 كانت حلوة لنا. يلا شو في عندكم دعايات جديدة؟ طبعا لكل اللي اجونا جديد على البث، انا اسمي محمد السوري، مقيم بالعراق وبتشرف بالكل، حياكم الله جميعا. طبعا هذا مو اول بث لي، انا باسس كثير بالفلوس، ولكن شي بصوت، شي بلطميات، شي بناشيد، بداية كنت اغاني، فيعني سبحان الله كل واحد عنده شي قناعة معينة ابي يمشي عليها، وانا بتشرف فيكم كلياتكم، حياكم الله على راسي وبتشرفوني. طبعا انا بحب السادة، والسادة بتفائل فيه كتير يعني. okay ما في مشكلة. سبحان الله انا بحاسس انه كتير من الناس بتتفائل بالسادة، يعني مو بس انا ترى، خلي ببالكم انه في كتير ناس السادة عندهم شيء مقدس، انه لو دخلت 4 ملون بالكسرة بياخذوا السادة، وانا طبعا من هذا النوع صراحة. يعني قاسم الدبحاوي سيدنا الغالي، نورت البس يا غالي، الله يطول عمرك. سيدنا الذهب، الله يوفقك يا رب ويهنيك، نورت البس سيدنا. طبعا اللي حضرنا جديد، انا اخوكم محمد السوري مقيم في العراق، بس للمعلومات. مشاركاتكم، زكاتكم اخواتي، فضلا وليس امرا، مشاركة، like، share، تعليق، يعني وسامحونا اذا في زلات او في مثلا تخبيصات في الحكي. والله يوفقكم ويرزقكم جميعا يا رب. احنا انتو اخوتنا ان شاء الله باذن الله تعالى. يعني اولا واخيرا بدك تكسرها، صح ولا انا غلطان؟ يلا كيفك، على راحتك. عافية والله. 7 بشرفي 7. شلون الكسرة هاي حلوة بتجنن. حلو، شرفتونا يا غوالي بالبث. طبعا انا بلعب وبتابع البث من الجوال، واللي عم بعلق واللي عم يشاهدني انا كله موجودين عندي، وانا بتشرف فيكم واحد واحد، نفر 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 نفر. طبعا في كتير ناس هذا المجال اخذته كمهنة، وهذا الشيء من حق الواحد انه مثلا يسعى، اذا ما عنده شيء تاني مثلا بيقدر يسويه، من حقه يسعى انه يصير عنده مهنة يتسبب من وراها هو واهله، يعني كوضعي انا يعني مثلا. بس الموضوع انه والله هاي شلون دخلت؟ والله شلون دخلت؟ يلا مبروك عليك. يعني انا بالنسبة لي انسان مريض، تمام، ومرضي خليني ما اقدر اشتغل اي شيء او احمل اي شيء، والحمد لله رب العالمين. فانا حاولت ادخل بهذا المجال وباقل الامكانيات الممكنة. والله لو تشوفوا الاجهزة اللي عندي، والله العظيم، يعني لتقول مستحيل واحد مثلك يفكر يدخل هيك مجال بهيك اجهزة تعبانة. بس انا شو قلت؟ قلت طبعا محبة الناس والناس اللي راح تتابعني راح اكبر واقوى واصير من الناجحين ان شاء الله بمساعدتكم وبدعمكم لي ان شاء الله تعالى. ان شاء الله بحول الله وقوته، ما دام انتم موجودين انا ما خايف من شيء باذن الله. يلا انتبه على ال game شوي لانه خسرت كتير كتير، خسرت مو شوي. عبودي الجبوري على راسي، الجبورات كلهم والله، الجبور عمي كلهم على راسي، نفر نفر، من اصغر واحد فيه للشيخ الجبور. وعلى فكرة ترى عندنا جبور بسوريا، بس للعلم بالشيء يعني، جبور عندنا بسوريا. حبيت اخبرك هاي الخبرية يعني. هذا مو مصلي على النبي نيستا. يلا والنعم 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 منك يا طيب. يلا قول يا رب. حبايبي لايكات، شيرات، تعليقات، انتوا اخوتي، تمادي على الله وعليكم، على الله ثم عليكم يا طيبين. تعليقات، شيرات، ان شاء الله المحتوى شوي شوي بيتطور باذن الله تعالى. وهذا خلص ال game، يعطيك العافية حبيبي، والله حبيبي. يعني هي فيها وجهة نظر. الزعيم العراقي، نعم حياك الله الزعيم العراقي، شرفتني يا غالي. هلا فينا نحن نساوي هيك؟ والله خسرت كتير اليوم، ليش هيك؟ يلا شباب تشجيع من عندكم شوي شوي شوي، تشجيع من عندكم. يلا حبايبي يلا. لا ليش هيك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله يا أخي، والله الحاسبة صعبة، والنبي محمد صعبة على الحاسبة. يعني أنا عم بلعب على الحاسبة وبنفس ما بعرف، ما بعرف أحسن شيء. بالمحيي حبيبي الزعيم العراقي، لايكات شيرات لأخوكم محمد السوري. شوف يمكن صار 4 أو 5 game كله خسارات كله، بس بإذن الله تعالى هذا ال game لعيونكم راح تجيبه بإذن الله تعالى. فدعمكم معي يا شباب بإذن الله تعالى. يلا توكل على الله. وهاي لعيونكم مليون، يلا مشان تشجيعكم، قولوا يا رب. يلا اخواتي، يلا حبايب قلبي، هذا المليون لعيونكم والله، بدي اعمل المستحيل اذا صح لي دور طبعا انه العب. فهذا المليون لعيونكم، لعيونكم انتو. okay okay no problem. ضحك، نشوف شلون بدك تضحك. هلا بنضحك سوا. خلينا نلعب على ال، طيب انا وعدت الناس انه اصير هذا ال game الن، تمام؟ فانا راح احاول انه الن، خلص انا حكيت انه الن باذن الله تعالى، باذن الله للمتابعين، لعيون المتابعين هذا ال game راح اجيبه ان شاء الله تعالى، ان شاء الله بحول الله انه هذا راح اجيب ال game مشان اكسر عين الشيطان. اي بكفي خسارة يا زلمة، والله ذبحت الخسارة، خسارة خسارة. هذا شوي بيعوض خسارتنا. طيب مستحيل تجي الخضراء، فنلعب على الصفرة افضل، ونعمل لها حركة خنفشارية هيك، خنفشارية. ها شلوني معكم؟ شو استفدت بالله؟ ايه استفدت الخضرة جبتها ان شاء الله. يلا قولوا يا رب يا شباب حبايب قلبي. يلا تعليقات شيرات لاخوكم محمد السوري. اخوكم محمد السوري برقبتكم ترى. ايوه انا بقلكم لا تجي تجي ان شاء الله. شو طبعا شوي صعبة، بس ما في شيء صعب على رب العالمين. يلا شباب هذا ال game لعيونكم ترى، يعني انا عم بقول لعيون المتابعين اني خسرت كثير، ان شاء الله هذا ال game لعيونكم باذن الله تعالى. حبايب قلبي انتم شباب اللي بالبث، يا ريت تخبرونا عن الجودة، عن الجودة، عن التصوير، عن البث تبعي، يا ريت تخبروني بالله الموجودين معي بالبث. صعبة والله، يلا ما في مشكلة. أنا لو جايب الخضرة كان أموري منيحة، بس ما جبتها للأسف يعني. إن شاء الله إن شاء الله بنجيبها إن شاء الله، بعد في عنا وقت. شباب اللي بالبث زكاتكم. طيب إذا في عندكم شي موضوع نفتحه قولوا يا رب، خلينا نفتح شي موضوع. يلا شباب يلا، أحسن ما لنا قاعدين وساكتين، لا تخلوني أنا لوحدي أحكي. همس ملاك، اي والله يا زعيم، اي والله يا زعيم، اي والله صحيح. لانه انا بقول لك ليش الانترنت جدا سيء، وانت بتعرف الانترنت بالعراق شلون. حاولت افتحه الظهر مشان يكون الضغط قليل يعني، بس شوفت عينك يعني. الحمد لله. برافو برافو، يلا حبيبي يلا يلا يا جماعة مستنين. همس شرفت البس يا اختي، حياك الله يا عيني. والله يا غالي اكذب عليك اذا قال لك ناوي يعني، هو صعب شوي نزلتي على سوريا صعب. انا ما عندي شيء الحمد لله بالعكس، بس يعني انه مستقر هون الحمد لله، وما عندي شيء يعني انه شو اسمه انزل مشانه. بسوريا ما في شيء. بعدين انت يعني يمكن اذا بسوريا بتعرف شو يعني بسوريا، اعتقد بتعرف كثير منيح شو سوري. لا لا عيشة لا كذا، على الاقل هون في ناس قلبهم طيب يعني فيهم يساعدوك شوي، عرفت كيف؟ قدر الامكان طبعا، ما عم نحكي احنا شيء شو اسمه شيء خارج الامكانات. لك ليش هيك؟ يلا okay. اي والله يا غالي، ما يعني شوية سوريا صعب. انا هون تأقلمت، صار عندي عيلة، صار عندي مثل ما بقولوا ناس اخاف عليهم يخافوا علي. وطبعا اهلي بسوريا، اهلي بسوريا ما بقول لك لا، بس هون عيلتي، عيلتي يعني مرتي اولادي، الحمد لله رب العالمين، الله رزقني وعندي هلا حاليا 3 اولاد الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. طبعا انا راح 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 ابعرها، راح انسى حالي واضل ادخن ويحظروني جماعة الفيس. يلا بسيطة بس سهلة تتدبر. انا هي اذا ما تعلمت عليها راح تسبب لي مشكلة كبيرة كتير. اي والله. طيب اول شيء بندخل الخضرة، تمام، بعدين الزرقاء مشان ندخل السوداء. انا وعدت الناس انه هذا ال game لهم باذن الله، باذن الله تعالى انه ال game لكم، هذا للمتابعين اللي عم يتابعوني، هذا ال game، هذا ال game اللي عم يتابعني. okay، انا صار 7 game خسران تقريبا، ما بعرف 7 5، ما بعرف، يعني ما بدقق. فهذا ال game الكم باذن الله تعالى. فانا يعني كثير متفائل بهذا الشيء، لانه من قلت لكم سبحان الله، الله سهلة وكسبنا المليون، يعني 500,000، وانا كثير فرحان. على بيتك، هذا كرمالكم. يعني الزعيم العراقي، ما انت حكيك هذا انه بخليني اطمع اكثر واكثر. تمام؟ طبعا كلياتنا اشتهينا للشام. بدلالة، دلالة انا الله حياك الله شاورت البس. فهذا ال game اخذته للمتابعين، يعني سبحان الله من قلت للمتابعين اخذته، صار لي 5 game 6 عم بخسر، كله خسارات. والله على راس المتابعين، والله انا بتشرف واحد واحد فيكم، واحد واحد، انتم اخوتي باذن الله، باذن الله تعالى. وطبعا هذا بلدي، هذا بلدي وانتم اهلي اكيد. زعيم، عم تفهم علي؟ انتم اهلي وهذا بلدي بدون استثناء. وانا صار لي تقريبا، اذا بدك تقول لك، صرنا من عايش من 2012 موجود هون. احمد العموري، شرفت البث يا غالي. يلا شباب، يلا يلا، دعمكم، دعمكم الاسطوري. آخ آخ. مين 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 ما شرب من مية الشام؟ مين ما شرب من مية الشام؟ بس قولوا لي. مين ما مشي بحواري الشام؟ مين ما راح للسيد؟ مين ما راح للجرمانة؟ مين ما راح للزبداني؟ مين ما راح للغوطة؟ يعني كل العراقيين كانوا شلون بدي اقول لكم؟ كانوا الخليط، النسيج اللي كنا احنا مكيفين معه. احمد العموري، عليكم السلام يا غالي، حياك الله، شرفت البث يا غالي. العراقي والسوري سبحان الله مصير واحد، دم واحد، طبيعة واحدة. يعني ما بعرف شو بدي لكم، انه كعراق وسوريا سبحان الله هي مثل ما بقولوا فولة وانقسمت نصين، فولة وانقسمت نصين، خلاص انتهى الموضوع، انتهى النقاش يعني. فالعراقي بحبنا على السوري والسوري بحن على العراقي، وفضل العراقيين على السوريين ما بننسى ابدا. وقت اللي جينا لهون واستقبلونا ورحبوا فينا، طبعا باستثناء كم حالة شاذة هاي ما فينا نعتبرها على العراقيين، وكمان في عندنا حالات مثلا شاذة بسوريا ما فينا نعتبرها على السوريين. ها بالمناسبة اللي عم يتابعني، انا بحب الكل، لا دين لا سياسة، ما لي علاقة فيهم ولا بحكي فيهم ولا بتدخل فيهم. انا الي بحريتي بوطني اللي انا هلا عايش فيه. بس يعني اليوم انا عايش بالعراق، لازم احافظ على تراب العراق. ليش؟ لانه عم باكل من خير، واحنا ما من احنا مو من النوع اللي بناكل من صحن لا سمح الله وحاشاكم حاشاكم ندفل فيه. لا، مو طبعنا السوريين، احنا بنشيل الفضل لاخر دقيقة بحياتنا، وانتم مفضلين علينا ان شاء الله، وفضل يعني الفضل لله اولا واخيرا. وقفات السوريين مع العراقيين، وقفات العراقيين مع السوريين، هي لازم ينكتب عليها كتاب، اقسم بالله العلي العظيم لازم ينكتب عليها كتاب. سوراقيين، ونعم نعم عبود، نعم عبدو، صح، سوراقيين. وان شاء الله ان شاء الله بس تقوى صفحتي باذن الله تعالى الا اسميها سوراقي، الا اسميها سوراقي، ابدا ما في مجال. رجعنا لمسلسل الخسارات، نعم الحمد لله رب العالمين، ما في مشكلة. هاي لازم كل game اقول للمتابعين، بس خاف شي يوم ابعرها وما تزبط معي للمتابعين والجماعة تزعل مني. الربيع الربيع، حياك الله يا غالي، شرفتونا. طبعا انا بعتذر مسبقا اذا كانت بنت او ولد، فيا ريت يعني تسامحوني، يعني بنت او ولد تسامحوني. فانا بقول الكل الحمد لله، اهلا وسهلا فيكم، شرفتوا البث تبعي. بس شوي قليل يا شباب، شوي همتكم معي، زكاتكم يعني، انا اخوكم وطالب منكم هالطلب هذا، زكاتكم يعني. like ومتابعة و share، شيرونا اياها، اخوكم محمد السوري. والله ما بعرف يعني، سبحان الله، من شوي قلت للمتابعين جبته، هلا ما جبت شيء. شو قصتي اليوم؟ اخ اليوم والله كثير تعبان يا شباب. شوف كل هدول بكفة زعيم، والحلويات بكفة يا زلمة. ذكرتني هلا هون عصير نقدر ندبر نفسنا كل، بس حلويات نبيل نفيسة لا، هذا حكي تاني تماما. قاسيون وشريجة. زعيم انت سوري شي؟ بس بدي اعرف انت سوري شي؟ يا زلمة في اماكن، في اماكن انت داخلها انا ما داخلها. اي والله ايام حلوة بسوريا، والله ايام حلوة بشرفي والله. يلا الحمد لله على كل حال. ترجم لنا عبدو، عبدو ترجم لنا. ترجم لنا عبود، عبود ترجمة ترجمة. ايه يا حبايب كيفكم انتم؟ ان شاء الله بخير. منورين البث 4 اللي عندي. طبعا البث عم بيصعد لل9 10 بينزل، 9 10 بينزل. يا شباب يا ريت اذا في شيء مثلا بقدر بقدمه لكم انه يصعد البث قولوا لي، والله العظيم انا مستعد انه بدي اصعد البث، لازم يصعد البث. زكاتكم والله بتكونوا فضلتوا على راسي اذا بيصعد البث. لا مو شوف انه انا صار لي كثير غايب عبود، ف يعني شوي هاي المفردات شوي بعيدة عني صايرة. تعرف الغياب 8 سنين ترى مو شوي، يعني كثير عادات او كثير شغلات رح تنساها مو شوي. عرفت كيف؟ فيا ريت تذكرني فيها زكاتك. زيت السطري. ايه ايه معقول، لانه انت اليوم صار لك 8 سنين برا، إيه شو بدك تتذكر؟ لا تتذكر بشرفك. لا لا خليك مكاني بالله، بروح ابوك. يعني صار لك 8 سنين انت مسافر، يعني شو بدك تتذكر؟ لا تتذكر. فاذا بتحكيه بكون فضلت على راسي. حبايبي 6 منورين البث يا شباب، حياكم الله يا شباب وبنات، اذا في بنات وفي شباب حياكم الله، كلكم اخوتي ان شاء الله باذن الله تعالى. اللي بدي اياه منكم دعم شوي، دعم اسطوري، بدي دعم اسطوري لاخوكم، بدي دعم اسطوري لاخوكم اذا فيكم طبعا، وان شاء الله بتقدروا باذن الله، بتقدروا باذن الله تعالى، بتقدروا تدعموني دعم مو بس اسطوري، يعني خرافي يكون ان شاء الله. لا والله يا عبدو صدقني ما عندي هذا، يعني هذا المصطلح ما شفته يعني قبل هالمرة، يعني صدقني يعني. أنا لو شايف هذا المصطلح يعني معقولة يعني أكذب عليك يا زلمة؟ صدقني لو شايفه هذا المصطلح كنت قلت لك عليه، بس والله ما شايفه والنبي، يعني مو ما شايفه بس خلينا نقول نسيانه، يعني هيك بالمعنى الأصح إنه نسيانه. شو هو المصطلح ما بعرف. لا حبيبي والله، حبيبي حبيبي عيني والله. انت شو هالغباء هذا؟ يلا يا يوسف. يلا يوسف انا معك، يلا قول يا رب. يلا يا شباب الخمسة اللي على البث. يوسف اذا انت عم تتابع البث ودخلت علي ترى هذا اسمه غش، كيفك؟ انا عم بقول لك يعني. حياك الله يا غالي، هلا فيك. حياك الله وشرفتني وردة. طبعا أنا شوي ظهري عم بوجعني الشباب، بعتذر منكم. عماد مساكرة، عماد مساكرة، نورت البث يا غالي. والله يا عماد الدعم اللي بيقدر يقدم لك اياه خليك تلعب معي وربحك، وطبعا مبلغ يعني اللي فيك تمشي حالك فيه ان شاء الله ما بقصر باذن الله، بس قوة اكثر ان شاء الله باذن الله تعالى بحاول اقدم لك دعم اكبر ان شاء الله تعالى ان شاء الله. طيب هلا انا شو اللي ملون؟ طيب ملون شو بدي العب؟ يلا okay نلعب اول شيء على الحمراء شوي هيك ترتيب. تمام، فنحاول قدر الامكان. عافية. تمام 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 تمام. وبتجي معنا الصفرة ان شاء الله. هاي ما فيها بيوت. okay فبنلعب على راحتنا. تمام. خالد العبيدي نورتنا حجينا الغالي الطيب، نورتنا يا غالي. شوف اللي بده دعم انا حاضر، بس شو بقدر بدعمه؟ مثلا يلعب معي ممكن، تمام، وربحه، غير هيك ما بقدر لانه ما عندي طريقة تانية اللي انا ربحه فيها. بس عم بقول لكم يعني بحاول اني اوصل لكم الفكرة يعني. طبعا مبدئيا حرك شوي الكاميرا هيك بس بسيطة شوي، لا تطلع الفضايح، فضايحنا كتير. حبيبي والله نورتني يا غالي. شباب 5 على البث، يعني زكاتكم من بعد اذنكم، يعني شوي مساعدة لكم لاخوكم، تعليق، like، share، مشان يقوى البث كرمالي، يعني الخاطري انا، انه شوي شوي من عندكم، شوي لو سمحتوا، شوي. واكيد ما راح تقصروا باذن الله، انا بعرف انكم ما راح تقصروا باذن الله تعالى. نحاول ندخل هاي هون هسه مبدئيا شوي شوي. okay عافية، هذا هو المطلوب. حبيب القلب انت، تسلم لي انت وقلوبك. يلا لا ليش هيك؟ اسلام، اسلام الغالي حياك الله، شرفت البث يا غالي اسلام. يا شباب 5 على البث والله قليلين، والله العظيم قليلين، والله العظيم. شوي من عندكم مشاركات، اصدقائكم، شباب دعم، هذا الولد سوري، يعني ما عندي امكانيه انه اسوي ممول انا، والله لو عندي امكانيه اسوي ممول سويت، بس يا ريت دعم من عندكم. انتم هدول الخمسه فيكم تجيبوا لنا 50 مشاهد. زكاتكم، تعليقاتكم، لايكاتكم، لفات، لفات لاخوكم السوري، فيعني بتدعموني، تخلوني شوي اطور من المحتوى. مبروك يا يوسف، مبروك يا غالي. نرجع، احنا مين في عنا تحديات؟ خلينا نشوف والله التحديات اللي عنا مين. عنا ياسمين، ياسمين من امبارح لهلا ما عم تلعب، شو قصتها ما بعرف. Not much hit. يلا okay، يلا عماد، يلا تعال، تعال عماد، تعال خليني اربحك. هاي الدعم اللي بقدر بساعدك فيه. 20000 بعيوني التنتين، تكرم عينك ولو، وانا بالخدمة. طبعا اللي بيقدر عليه، انا قلت لكم يا شباب اللي بيقدر عليه بعيوني التنتين. ان شاء الله ما بقصر معكم نهائيا. وربح الك عماد، لا تخاف ابدا، ما تطلع الا من هون الا ربحان. وهي الف مبروك ان شاء الله، الف مبروك حبيب قلبي عماد، عشان ما تقول قصر معي محمد السوري. يلا ولا يهمك، ولا يهمك زعيم. عادل سامح حياك الله، شرفت البث يا غالي. شوف زعيم، هاي دعمتك فيه، وكمان وحدة تانية. يلا روح روح، هاي مشان ما تقول محمد السوري قصر بحقي. يلا بعيوني التنتين، بس بدي منكم مشاركات. عماد لا تنسى مشاركة تعليق لأخوك محمد السوري. شو عبود؟ شو عبدو درويش؟ ما فهمت عليك، شو لا يعني ما فهمت. يلا شباب 5 على البس احنا. يلا يا شباب طيبين حبايب. شوفوا انا ما دام على البث في دعم بلكم، في دعم ما بز... ما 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 بقصر معكم ان شاء الله. لا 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 حلو، بس غلط لعبتك يا كانما واحد بده يخسر. طيب انا شو الي السادة، السادة راح ادخل وحده، تمام، مشان الحق اجيب لك السودة شوي. شوف والله بتجي السودة معي من هون. لا ما راح تجي. يلا okay ما في مشكلة. ايه ليش لا؟ ما في مشكلة ابدا. لعيونك يا عماد، روح يلا عماد. تمام حبيب قلبي انت، يلا قول يا رب حبيبي انت. مو شوف عبدو حبيبي، لازم اربحه، يعني لازم اربحه للولد، فكيف بدي اربحه؟ يعني لازم اربحه. فهمت عليك، يعني اضرب طابة بعدين اضرب السوداء. okay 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 فهمت عليك، وصلت الفكرة. قلت لك انا جديد فلازم شوي يعني اتعلم عليها. يلا شباب حبايب يا غوالي، بتحبوا نحط لكم لطميات حسينية؟ يا ريت اللي عندنا بالبث، اذا احط لكم لطميات حسينية مشان نحط لطميات حسينية. يلا لا عماد كفي، ربحتك جيمين، جيمين حلوات مو؟ فيهم 20,000. يلا شباب احط لكم لطميات، يلا نقول يا رب. يلا شباب قولوا لي اذا بتحبوا احط لكم لطميات هيك شوي نسمع. اعتقد اعتقد انه ما في شيء. يلا okay يلا شباب اللي على البث 5، اذا فيكم تساعدوني وتقولوا لي شو بدكم تسمعوا وانا حاضر ما عندي مشكلة. شوف سرق لي الملون السادة، العفو. شباب اللي على البث نورتونا 6. شو بتحبوا نحط لكم لطميات ولا نضل ندردش هيك؟ شو رايكم انتم؟ كيفكم؟ انا ما عندي اي مشكلة. طبعا واحد اخ عزيز نصحني، حبيبي عماد، حبيبي انت، حبيبي يا غالي، مشي حالك بدول حبيبي، مشي حالك بدول، وان شاء الله لك الله كريم بالايام الجاية بعيوني تنتين. بعت لي ادد والله كريم. نصحني انه لا تلعب بالعالي مشان الناس ما تتضايق، فيعني مو تتضايق، انه ما تصير نوع من انواع البرود، فالعاب عالي ناصي عالي ناصي، يعني شكل باللعب مشان الناس تضل مستمرة معك. يلا شباب حبايب قلبي، عماد عساكرة مشاركتك و like و share، عفوا مشاركة و like وتعليق بدي منك حبيبي انت، وما طالب منك شيء كثير ان شاء الله. وطبعا مو مني لا سمح الله، لا والله الله شاهد، فضل وليس امر، خلي ببالك يعني انه انا متفضلين علي اذا بتسووا هاي الحركة. تمام؟ يلا ننزل هون بس نجيب هاي شوي. يلا okay ما في مشكلة، ما في اي مشكلة. يلا شباب اللي على البث حبايب قلبي، لايكاتكم، لفات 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 لابن ابن ابن سوريا، لفات. اي واحد بده دعم يجيني، ما عندي اي مشكلة، اسمي موجود، واي دعم اللي بقدر عليه بعيوني التنتين والله ما بقصر. بس غير هيك دعم حاليا ما عندي. فيني مثلا ربحكم بالجيوم، okay ما عندي مشكلة، بس انه غير هيك حاليا ما عندي. بس ان شاء الله الايام الجاي باذن الله تعالى. شو حبيبنا؟ ما دخلنا غير طابة واحدة يا حبيب، على مهلك علينا. يعني اعطيتنا اياه يا كتر خيرك والله، كتر خيرك، يسلموا ايديك والله. يعني شو بدي اقول لك؟ ما بدي اقول لك الا يسلموا ايديك. فبنلعب هيك هلا. فينا نلعب هاي ولا ما فينا؟ لا والله ما فينا. ليش هيك؟ غلطنا بالحسابات. اوف. حتى هون تصير هيك. ايه بتصير. عافية. حلو تمام okay. هاي نجيبها لهون، بعدين نخطط لغيرها. عماد عساكرة، اليوم انا كملت لك دعمك، لانه كمان ما بصير ضل انه مثلا اخسر حالي، عرفت كيف؟ لازم game عادي لحتى اقدر انه اربحك. فان شاء الله على غير يوم بعيون تنتين تكرم. مثلا بكره اذا الله راد عندي بس الظهر كمان ان شاء الله باذن الله تعالى، وان شاء الله ما بقصر معك ولا مع غيرك. شباب دعمكم شباب، ممتاز والله. حلو لعبه الولد، يعني حلو حلو مقتدر. تمام شباب اللي على البث تحبوا احط لكم لطميات نسمع شوي سوا؟ على راسي حبيبي انت، الله يديمك يا رب ويوفقك ويرزقك، وان شاء الله بكره كمان ما بقصر معك باذن الله تعالى ان شاء الله. محمد احمد نورت البث يا غالي، نورت البث يا غالي محمد احمد. شباب انا ثواني بس بدي اشرب الدواء تبعي، ثواني برجع لكم ان شاء الله، ثواني صغيرة. يا رب. يا ابو جهاد شرفتني يا غالي. بس شربت هاي، تسلموا ايديكم يا رب. انا اسف انه تاخرت عليكم، بس الدواء لازم اشربه والله، شوي ظهري ابو جاني. حبايبي السبعة منورين البس يا غوالي، منورين البس يا طيبين. يلا يا غوالي يلا بدنا نسمعكم شيء وقولوا لنا شو رايكم فيه. تمام؟ شو رايكم؟ بس اعتقد راح يروح الصوت من هون. ايه راح يروح الصوت، ما راح اقدر اشوف المتابعين. okay ما في مشكلة، لا بنأجلها شوي، بنأجلها شوي على البث يعني شوي نحاول نقطع البث ونسوي لكم اياها. هلا هو ولا نزل شيء. okay تمام يلا. هذا لعيون المتابعين ان شاء الله تعالى بحول الله، لعيون المتابعين ان شاء الله. روح، انا من قال لك روحي يعني روحي، خلاص توكلي على الله. عادي بالعافية عليك يا زلمة، شو كتير صعبة يعني. نزل لك طابة. okay طيب هي بدها شوي رواق مشان ما نتبهدل. بتجي هاي بتجي بس بدها شوي. تمام. روحي بالغلط، بالعكس. ايه ماشي ماشي عبدود، ماشي. حسن العذاري سيدنا الغالي، نورت البث يا غالي، نورت البث يا غالي حسن. انا بدي احاول يعني كنك ممكن تزبط ممكن لا. انا بدي احاول بس لطميات عشان الناس ما تمل. طبعا اخذت دواي وشوية متعب الدواء تبع المفاصل، الله يكفيكم الشر يا رب، يبعد عنكم المرض ان شاء الله. حبايب قلبي الأربعة اللي بالبث منورين على راسي. احنا لازم نلعب هاي بالنص هيك، بس اي وحدة ما نخليه الحمراء. ليش يا أصدقائي؟ مشان تيجي غير. لا مو هيك بنعلم. بعدين ايه هيك حلو. مو انا بدي ادخل الصفرة بعدين الوردية مشان تجي معي سود. تمام؟ لا مو تدخلي وراها بنت الكلب انا على اوف والله خسرت حالي بيدي. كنا نعمل لها ردة لورا. اي والله يا غالي بيدي والله كثير تعبان والله، يعني المفاصل كثير تعقدتني، بس شو بدي اعمل؟ ما في شيء بيجي بالساهل والله يا عبد يا زعيم، ما في شيء بيجي بالساهل والله يا زعيم. طبعا ان شاء الله البث الجاي ان شاء الله راح يكون في لطميات بالبث، تمام؟ ويا ريت شوفوا عبود عبدو، يلا عبدو قول يا رب، يلا عبدو يلا خليني اشوفك، يلا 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 عبود يلا. زكريا نورت البث، الاخ اللي قبل زكريا كمان نورت البث يا غالي، بس شوي اسمه مزغرف. ليث، ليث نورت البث يا ليث اخوي. الدعم انا قلت من شوي، الدعم انه فيني مثلا لا يا حبيبي عبود عبدو انا بدي ربحك يا غالي. الدعم اللي فيني اقدم لك يا حبيبي ليس انه تلعب معي وربحك، هذا فيني اقدم لك الدعم، غير هيك دعم ما عندي. تمام حبيبي؟ فاذا بدك دعم انا بعيوني هاي قبل هاي، فلازم انت تدخل معي تلعب مشان اقدم لك دعم. انا بالخدمة حبيب قلبي انت. عماد شوي اعطينا مجال يا عماد حبيبي. احنا قلنا اليوم جيمين بكره جيمين ان شاء الله، اليوم جيمين بكره جيمين، تكرم عينك ما عندي مشكلة ان شاء الله. لا لا حبيبي هاي الاسم عادي، فيك تطلع الاسم U dot 505، يعني فيك تطلع مباشر او U 505. هاي شوفوا فوق بالصفحة عندي بالبث U 505. عبدو انا بدي اربحك، انا بدي فرحك يا اخي، مو تتفرحني حبيب قلبي انت. انت متفضل علي انك عم تتابعني والله، فضلك على راسي من فوق. اسمك King ليس. ليس. طيب ابعث لي ال ID، حط لي ال ID هون مشان انا احاول الاقيك. يلا بعد هذا ال game. على راسي، على راسي حارتك حجي، على راسي انت وحارتك كلها. يلا شبابي، يلا حبايب، يلا اخوتي، بدي منكم الدعم الاسطوري، نصعد البث اكثر ما بنقدر. يلا شباب، يعني على قد ما انتو بتدعموني على ما قد انا بستمر، على قد ما بتدعموني انا بستمر. تمام okay؟ فدعموني لانه انا اخوكم وبستاهل الدعم، صدقوني بستاهل الدعم. لا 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 مو هيك، ليش؟ يلا okay، يلا عبدو ما في مشكلة، بوافق لك عليه، ما في مشكلة. بعد طلب، انا بدي افرحكم، بدي ادعمكم، بدي اقدم لكم دعم، بس الطريقة الوحيدة اللي هلا فيني اقدم لكم اياها انه تلعبوا معي وربحكم، وعلى العام على المباشر، يعني انه اللي بدي يلعب معه اربحه، هيك بقدم له دعم، وبحاول انه اوفيه شوي جزء من فضله علي وقت اللي لعب معي. عماد حبيبي انا حكيت لك ما بقى فيني العب معك اليوم، خلاص جيمين بكفي، بكره ان شاء الله بعيوني التنتين. تمام حبيبي، وراح اوافق على الطلب بس اطلع من هذا ال game. طيب تمام حبيب. حبايب ثلاثة اللي على البث منورين، منورين ومشعشعين. يعني انا ما بدي فاجئ مثلا انه بشيء مو صحيح، او ما بدي اوعد بشيء مو تمام، بالعكس انا اللي بدي يتابعني بده يكون انا ما صادق معه، لانه بدي افرح، بدي افرح نفسي وافرحه، افرحه قبل ما افرح نفسي. شو عم بحكي مثل قاتل. يلا ما في مشكلة، okay تمام. فيعني انتم خليكم معي انه انا بدي افرحكم كلياتكم. الطريقة الوحيدة اللي فيني ادعمكم فيها تلعبوا معي game اخسر فيها، وانا باخذها، غير هيك ما فيني، لانه يعني ما عندي طريقة تانية والله. لو عندي طريقة تانية بعيوني التنتين. انا ما بدي الناس تحبني مشان دعم المصاري او دعم ال coins او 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 الى اخره. تمام؟ انا بدي ناس تحبني كشخص، كمحمد، محمد السوري، هيك بدي الناس تحبني. واللي بحبني على راسي، واللي ما بحبني كمان على راسي. انا كل الناس على راسي وخير وبركة، وبحطهم على راسي مو فوق. وصدقوني هذا المجال دخلت له لاني مضطر ادخله، وحاولت كثير وبأقل الامكانيات الممكنة حاولت ادخل هذا المجال. حبيبي ليس وصل، الله يسلمك يا رب، انت المحترم يا ليس، انت المحترم يا غالي. شوفوا الصبر والتعب بتجيب شهرة، بتجيب مصاري، بتجيب كل شيء، بس هذا ما بيصير إذا ما كان في محبة الناس. إذا ما في محبة الناس ما بيصير هذا كلياته. لازم يصير في محبة للناس، الناس تتابعك، تستنى. هلا أنا واحد من الناس في كتير يوتيوبرية بستناهم والله، يعني مثل اترو، ابو سروال، يعني بستناهم بالدقيقة يطلعوا بس مباشر، صدقوني مشان اتابعهم. ليش؟ حبابين طيبين، ما عندهم مشاكل، ما عندهم دراما، ناس بحالهم. انا streamer مبتدئ، تمام؟ انا streamer مبتدئ، فالمبتدئ دائما بهمه رضا الناس. اثنين ثلاثة، العفو، اثنين ثلاثة، هذا ليس، اثنين ثلاثة، خمسة ثلاثة، خمسة ثلاثة، ثمانية أربعة، ثمانية أربعة، اثنين ستة، اثنين ستة، اثنين ستة، اثنين ثمانية، اثنين تسعة. سيرج. مش ما بيطلع عنا، بس دقيقة خليني اشوف. 2 3 5 3 8 4 2 6. مزبوط. okay. بحث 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 بحث، ما في. طيب بنحاول احنا شو نسوي؟ نشوف هاي هون كمان ما في عندي friend. دقيقة شوي. okay نرجع نعيد. king، بس حسن علي ابن البصرة، شرفتني يا غالي، نورت البث يا طيب، نورتني يا غالي. نرجع نعيد الرقم 2 5 2، عفوا 2 3 5، 2 3 5، 3 8، 3 8، 4 2، 6 2 9. حبيبي ليس، إذا ما صار معي معناته أنت عندك مشكلة بال ID. تمام؟ إذا ما صار ما بلاقي don't found كينج. okay يلا جيت، يلا حبيبي كينج. والدعم الاسطوري لليس. هلا الدعم الاسطوري لليس، جيمين بتختارون انت يا ليس، اثنين جيمات انت بتختارون حبيبي. راح ابعث لك شوي، ال system عندي عم بيعلق، معلش تحملوني شوي، تحملوني يا غوالي، معلش انا اخوكم وبمون عليكم. كينج challenge، راح ا challenge ك اول game على 20,000 يا كينج. يلا بالك كينج. ليس طارق بن ياسين، حياك الله يا غالي، شرفتنا. يا شباب المشاركة، البث، مشاركة البث، تعليق، like، لحتى اقدر انا ادخلكم معي بالتحديات، والتحديات انه انتم تفوزوا مو انا افوز. تمام؟ كينج بعثت لك، ليس، ليس بعثت لك. قبال حبيبي، قبال الدعوة. طارق بن ياسين، بني ياسين، طارق بن ياسين حبيبي، ان شاء الله like و share ومتابعة مشان ادخلك بعد ليث ان شاء الله تعالى. تمام حبيبي. بشار، بشار اهلا وسهلا، وين هالغيبة يا بشار؟ انا اليوم زعلان ترى، خلي ببالك انت وواحد الشيار كمان، يعني بشار والشيار اثنيناتكم زعلان انا. يلا play now. يلا حلو، 20,000 حلوة. يلا حبيبي يلا. عمار الطائي شرفت البس يا غالي. على راسي انت يا بشار، على راسي انت يا غالي. ليوسي الغالي، يلا يا طيب يلا. انا ما بدي منك تفوت طابات، بس على الاقل يعني انه كم طابة مشان الفيس، يعني مشان اللعبة ما تحضرني مثلا. okay، فراح العب لي كم طابة مشان بس انه طبعا انت مصداقية ان شاء الله عندي، لا تخاف ما راح اخسرك. تمام، فيعني كم طابة مشان اوصل للسوداء، مشان الناس ما تمل، لك لعب لعبة وخلص انتهى موضوع الاخ. تمام، فشو اللي بدي اياه منك يا غالي؟ okay، نلعب على هاي. يلا. لا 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 لا, لا. يلا okay okay يلا يلا. تقرا حبيبي انت، حبيبي دعم queens طارق بن ياسين، دعم queens. يعني شلون دعم ال queens؟ انت ممكن تلعب معي، عرفت كيف؟ تلعب معي وفوزك. شوف كينج، بس خليني اوصل لك فكرة، ما بصير انه انا العب على السودا مباشرة، انا هيك قالوا لي الشباب، لانه بيصفروا لي الحساب، فلازم اخلي وحده غير قدام السودا. okay، فانت العب العب لعبك لبين ما تجيني وحده قدام السودا مشان اضربها. تمام؟ okay. يوسف حياك الله. شو عم تقرا؟ شو عم تقرا يا غالي؟ بشار. ايه ايه العب، okay، العب لعبك لحتى انا الاقي لي طابق قدام السودا، بس انه تجي لي طابق قدام، بس مو تدخل السودا انت، صعبة شوي يعني. وقالوا لي انت ما بصير تلعب على السودا مباشر، ولا بيصفروا لك الحساب او ببندوك، فصعبة يعني، تعرف انت كيف شلون. بشار بده يلعب، بشار ومصيبته. يلا والله خليني اشوف اذا بجيب. لا هاي ما بتجي من ورا، خلينا من هون اشوف من هون. طيب okay، بس احاول محاولة صغيرة تزبط معي. okay ما زبطت. طيب خلاص توكل على الله سويه. يلا لعيونك، مش لعيونك يا ليس، وخلي بندوني بالناقص منن وبن لعبتن. هاي حلوة، هاي حلوة. وين ما بدك دخلها وين ما بدك دخلها، دخل لي. لا لا لا، دخلها دخلها جوا بالبيت، دخل لي اياها ببيت ببيت. لا لا لا، بيت ببيت، واحد من البيوت. عافية، تمام okay، عاشت ايدك. هلا خلصنا، وهي احلى game لاحلى بشار. هذا اللي بقصده انا، انه لازم العب على طابتي انا لحتى تفوت هيك. مبروك عليك يا غالي. يا رب الله يوفقك، الله يوفقك يا رب ينجحك. يلا game تاني، game تاني ليس، game تاني لعيونك. يلا game تاني لعيونك يا غالي. يلا قول يا رب. يلا يلا ليس، واحد تاني لعيونك. يلا يلا حبايب قلبي، اللي بالبث 8 فينا نصير 80، فينا نصير 100. تمام؟ زكاتكم اخوتي، انتو دعمكم الاسطوري. شوف ليس صار ابو ال100. يلا okay ما في مشكلة، تكرم عينك ولا يهمك. ليس دخله وين ما بدك ليس. لا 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 لا، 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 لا. بدي اياك تدخل البيضة يا عافية عيني عليك، على كيفك، شوي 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 شوي. لا ايه تمام تمام، إيه بس مو تطير لي السودا يا زلمة. يلا بعيوني، يلا حبيبي، يلا يلا تكرم عينك. وهي ما خجلناك، بس زكاتك بدنا منك الدعم الاسطوري. يلا قول يا رب. حياك الله عمي ليس، شرفتني ونورتني وتكرم عينك. وهي احلى. لا خلص ليس، احنا بنلعب جيمين، اعطيتك جيمين مني الك، دعمتك تقريبا 60,000 coins بعيوني التنتين، انا والله بعيوني، بس ما فيني دائما اخسر، صعبة شوي. طارق بن ياسين، طارق بن ياسين، راح العب معك جيمين حبيبي على 20 عشان ادعمك فيه. okay حبيبي؟ طارق بن ياسين سامعني؟ راح العب معك جيمين، 2-0، 6-5، 7، 1-1، 6-4، 9. ما بيطلع عندي بالبحث للاسف. يا ريت، هذا طارق، بس شوف لي زكاتك، شوف لي هذا الاسم، اطلبني انت تحدي. okay بشار، بس شوي خلي اخلص من ياسين وطارق وبك بعيوني، تكرم عينك، تكرم، راح ادعمك على 50 بعيوني. طارق بن ياسين، اذا انت عم تسمعني على البث، هذا اسمي، اطلبني تحدي وانا خادم ممنون. بلعب معك لعبتين على 20 مشان انت يقوى شوي حسابك ان شاء الله. يلا قول يا رب، انا مستنيك، ما راح اقبل اي تحدي، انت موجود تمام، فراح تلعب معي انت. شباب، ما عبدو، عبدو درويش حبيبي انت، بس شوي لانه شوي تحديات، شايف عينك شوي صارت زحمه تحديات، فخلينا نخلص طارق بن ياسين وبخير تكرم عينك. في بشار وراها انت اذا الله راد. بعيوني. شاهين، شاهين حياك الله بالبس يا غالي. طارق انا سمعانك، معك انا، بس انا عم بحاول اخذ ال ID تبعك، ما عم بطلبك، ما عم بلاقيك، تمام؟ فانت اسمي هذا هو موجود، U 505، اطلبني تحدي مباشرة راح اجيك. ما جاني شيء والله، هاي بس مباشر قدامك. يعني البث المباشر قدامك حبيب قلبي انت. يعني لو جايني شيء اكيد راح اكون ممنون. يعني ابو كرار نور البث كله، نور البث كله، نور البث كله يا ابو كرار، ملك الوفا، ابو الوفا غالي، حبيب قلبي ابو كرار. طيب الغالي ابو كرار، يلا يعني يلا، ما بدي اجين، خلاص هاي بكفي وحده. طيب يعني راح احاول هاي المحاولة، اكتب جرح. جرح، والله يعني ما فيها طارق. يسعد لي مساك وصباحك واوقاتك كلها يا احلى ابو كرار ملك الوفا الغالي. يلا حبايب قلبي، يلا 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 يا طارق. طارق والله ما عم بلاقي، يعني صراحة ما بلاقي. هي حطيت اسمك كذا مرة، هاي قدامك، شوف يعني عشان ما تقول والله عم بيتهرب مني او ما بده يساعدني. شوف 2-0، okay، 6-5، 7-1-1، 6-4-9. يعني انا اللي بقدر بسوي لك اياه هيك، هيك فيني اضيفك وما عم يطلع ال ID تبعك. شلون حبيبي؟ وين انزل ايدي؟ ما فهمت شو هو، ما فهمت عليك، يا ريت تفهمني ابو كرار. ها لك وين وين قل لي ابو كرار، معلش زكاتك قل لي مشان الجماعه فكروني انه ما بدي العب معهم. بس دقيقة يا بشار حبيبي انت، بس استناني شوي ثواني، لانه انا بدي اتعلم الطريقة شلون بدي اجيب الناس اللي عم تطلبني. okay، وين انزل ايدي؟ طيب انا طلعت ابو كرار، بس اللي وين وين التحديات بتصير؟ وين بدي اذا بدي اطلب واحد مثلا؟ طبعا انا مستني ابو الوفا. يلا بشار تعال ادخل، خلي يدخل بس وياي هذا ابو كرار، اربحه وافرحه وبعدين الله كريم. يلا روح بشار. اضغط الصف الزرقاء تحت هسه اشوف. يلا بس اربح بشار جيمين وان شاء الله تصير خير ان شاء الله. يلا بشار هذا game. يلا بشار. يلا بشار. جرح. ايه okay وصلني جرح، وصلني تمام. هلا ورا هذا ال game ان شاء الله بعيوني التنتين ان شاء الله، وصلتني بعيوني التنتين. ثواني بس خلي اكمل. بخير وتدلل بعيوني ان شاء الله. وصل الطلب حبيبي جرح، تكرم ابو كرار. هلا ان شاء الله شوي وشو اسمه يعني بطبق طريقتك تماما. محمد الحلبي، وعليكم السلام يا غالي. طالع لي الاسود يا بشار، طالع لي الاسود. وعليكم السلام محمد الحلبي الغالي، حياك الله، هلا بيك. هديك اللعبة كانت أسهل بشار، هديك اللعبة كانت أسهل، فراح نحاول نجيب السوداء للباب، بس مو تدخلها أنت، يعني إذا دخلتها أنت مشكلتك مو مشكلتي، تفهم علي يا غالي؟ فأنت حاول لا تدخل السوداء. يلا دخلها بالبيت، دخلها بأي بيت بشار، أي بيت دخلها، أي بيت، أي بيت. لا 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 لا، لا مو تدخل اللعبة، لا يا غالي، لا مو هيك، ما عم نقول لك. يلا okay. ابو كرار قل لي كيفك انت؟ مشتاق لك والله يا غالي، والله مشتاق لك كومات. بشار دخلها بأي بيت، بأي بيت، لا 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 لا، بأي بيت، بأي بيت بشار. يلا okay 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 تمام. يلا حبيبي، مبروك عليك. مبروك عليك يا غالي، حياك الله وشرفتني بشار. مبروك عليك الربح. هلا بنجي لطارق بن ياسين. محمد لبده، حياك الله، شرفتني بس يا غالي. محمد لبده. يلا نجي، وينك يا جرح؟ جرح جرح جرح، هاي جرح. يلا يلا okay. جرح، احنا قلنا 2 على 20 لانه انا كنت جديد عندي، فراح امشيك هلا ان شاء الله على 50 وبعيوني التنتين، ما في اي مشكله. بس من تصير تتابعني وتعمل بس و okay، ما في عندي اي مشكله ان شاء الله. فانت حاليا العب لعبك طبيعي، مشان انا بس تجي السوداء قدام البيت انا ادخلها. محمد لبده، حبيبي بشار، والله يا غالي كون العب معك وادعمك، بس محمد لبده بدي مدعم، بس انا بالمقابل بدي لايكات، شيرات، اي شيء فيكم تساعدوني فيه، تعليقات، وتساعدوا لي البث، هذا اهم شيء، هذا اهم شيء عندي يعني. وان شاء الله المصاري بتجي، بتجي المصاري ان شاء الله. وشرفتني. يلا حبيبي جرح. لا لا لا، هي بس مرة واحدة لأنه أنت جديد عندي، بدي أشوف تعليقاتك، بدي أشوف مشاركاتك. يلا ألعب معك جيمين، احنا جيمين على 20 20، اتفقنا صح ولا لا؟ بس أنت طلبتني على 100 وأنا ما خجلتك وقلت لك يا رب قول يا رب. فأنا بدي منك تعليق، share، مشاركة، مشاركة أهم شيء، والتعليق، ف وتتابعني، تدخل على الصفحة متابعة أولا لحتى أنا يوميا أدخل ناس معينة، تمام؟ فهلا خلينا نحكي شوي بالجد، بس شوي يا شباب لو سمحتوا، شوي بس خليني احكي معكم دقيقة اللي على البث موجودين. شوفوا الشباب، اليوم ايوه، اليوم انا بالنسبة لي راح اعمل مثل ما بقول قرعة، يعني يوميا راح اربح 4 او 5 فقط، ما راح اقدر اربح اكثر من 5 او 6 نفرات، تمام؟ وبين game و game، يعني ممكن game مع متسابق عندي انا بدي ربحه، و game عادي مشان انا ما اتضرر بالحساب تبعي. okay حبايب اللي على البث سامحوني، فانا بالنسبه لي بدي لكم من هون ورايح راح يكون عندي ربح 5 فقط بالبث، فقط 5. ال5 راح يجوا قرعه، اكثر واحد مشارك، اكثر واحد اعطي تعليق، اكثر واحد عم يتفاعل بالصفحه، ولا هو انا بالنسبه لي ما راح اقدر اكثر من هيك. حبيبي طارق بن ياسين، انا وعدتك قلت لك جيمين على 20 20 البث موجود، فانا لعبتك واحد على 50. تمام تمام حبيبي، انا ربحتك هذا ال game. فانت اليوم هلا انا بحط شروط معينة وراح اكتبها بالبث المباشر. مسابقات ربح coins، اللي بده اكثر مشاركة بشارك، اكثر تعليق بيعلق، وطبعا يعني مشاركة وتعليق واعجاب او love، كيفك. اي واحد بحب. خمسة بدي انا ادخلهم معي يوميا يربحوا، يوميا ربح عندي يوميا. فلهذا السبب بدي منكم انتم تساعدوني على هذا الشيء. الموجود بالبث يا ريت يفهم علي ويسمع مقصدي. اكثر واحد بيعلق، مشاركه، like، له خمس يوميا، انا خمسة راح اربحهم قرعه. طبعا راح يطلع عندي اكثر واحد مين مشارك البث، اكثر مين واحد معلق، اكيد راح يطلع عندي، فهو راح يدخل ضمن السحبه. انا حبيت بس انه اسوي خطوة او عن حسن نيه ادخل مع ناس. تمام؟ اكيد حبيبي، اليوم كملنا ان شاء الله، ما ضل عنا شيء. اي تحدي او اي ربح اليوم ما ضل عنا، بس راح يبلش من البثوث الجاي ان شاء الله. قلم وورقة، وطبعا اكو في راح نزل الدولاب وحط اسمائهم على المباشر، والدولاب هو بياخذ الحظ، هو اللي بيربح. تمام؟ فانتوا خليكم معي ان شاء الله، وان شاء الله الكل ربحان، ان شاء الله الكل ربحان باذن الله تعالى. تمام حبايب قلبي؟ فانا اللي بدي منكم هلا انه انا بعتذر منكم وبدي اطلع لانه تعبت، وان شاء الله طبعا اكيد اهم شيء مشاركة عمي ابو كرار، اهم شيء، اهم شيء مشاركة. هذا راح يكون امتى؟ انا هلا اليوم راح اسكر مثلا البث، تمام؟ راح يعني بالليل او بكره الصبح بنشوف اكثر واحد بشارك هذا البث، تمام؟ راح يدخل اسمه وراح ادخل على المباشر وحط دولاب الحظ وحطه بالهاي كائنا من يكون، بدون ما هاي ابدا. لا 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 بالعكس، ليس ما بظلم حدا. يعني انت اليوم شاركت عن 30 group او 30 مشاركة، انا راح يطلع عندي قائم بالمشاركة، راح يدخل اسمك مباشر. هدول الخمسة كلهم راح يلعبوا معي، مو واحد منهم يعني. حبيبي انت يا طيب عمي ابو كرار، فيعني انه ما راح اظلم حدا، بالعكس الخمسة اللي مشاركين اكثر شيء هن راح يدخلوا بالسحبه، وربحهم 100,000، 50 ب50، هيك بصير البث. تمام؟ فانتوا خليكم معي، وان شاء الله باذن الله رب العالمين راح يصير اكثر واكثر وحركات اكثر وشغلات اكثر بالبث. لهذا السبب انا بدي منكم مشاركات وتعليق واجابات. هو راح اعطي 50 ب50، راح اعطي 100,000 للمشاركة. اكثر واحد راح يلعب معي راح يلعب معي جيمين، كل game 50 50، طبعا راح اضيفه 50 50، يعني رقم حلو انا بالنسبة لي. يعني تاخذ 50,000 انت قاعد لا شغله ولا عمله، وصلت 50,000 coins، 50,000 coins، يعني صاروا 100,000 coins. okay؟ انا ما بدي زعل حدا، بس كمان انا يعني حقي انه تشاركوا لي البث، حقي انه انا اصعد او اطلع مثلا مشاهدات، مو هيك؟ فانتم بعيني هي قبل هاي، وانا بدي افرحكم قبل ما افرح نفسي، حتى لو عندي مشاهد واحد، هذا وعد، لو مشاهد واحد، تمام؟ وان شاء الله يوميا راح يكون قبل البث مثلا خلينا نقول بساعة ساعتين، انه مشان تجهزوا نفسكم انه تتابعوا لي البث، انه راح يصير نشر انه البث راح يصير الساعة كذا. تمام حبايبي؟ وان شاء الله شفتكم على خير، وسامحوني واعذروني، انا ان شاء الله ما قصرت معكم، وان شاء الله انتم ما قصرتوا. واليوم بالليل راح اشوف اكثر واحد مشارك هذا البث مين، واكثر واحد معلق مين، وراح ادخل بكره اسمه بالسحبه. خمسة، اول خمسة مسوين راح يدخلوا معي بسحب بال50,000، 50,000 مرتين، ويربح 100,000 coins معي. وان شاء الله بشوفكم على خير ودمتم بخير. اخوكم محمد السوري من صفحة MGM Gaming، MGM 1 Gaming. وبتمنى منكم ان شاء الله اكون انا ما قصرت معكم، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.